أهلا أصحابي، النهاردة هنعمل pancakes مفيد وصحي. محتاجين بيض، مع البيض محتاجين فانيليا و3 معلقة سكر وعسل. هنستخدم علبة الزبادي واللبن 2 كوبايين، ودقيق 2 كوبايين برضو. هنضيف على الدقيق باكينج باودر ورشة ملح، شوفان عشان يكون صحي. نكسر البيض ونضيف عليه فانيليا ونقلب. هنضيف السكر ونقلبه كويس. نضيف العسل الاسود، نضيف اللبن والزبادي عشان يكون صحي. ده كده ميكس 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 ميكس. بعد كده هنضيف الدقيق، مع بيكنج باودر وملح على بعض. بعدين بنقلب mix them all. mix mix mix. آخر حاجة هنضيف الشوفان ونقلب. بعدين هنحطه على النار، بس قولوا لماما تساعدكم عشان النار خطيرة جدا. هندهن الطاسة بزيت قليل جدا، بس لو اتدلق منك كتير نشفوه بالمنديل. ولع النار. هلموا تساعدكم. لما طرفه يستوي نقلبه على وشه. لما يستوي نحطه على الطبق. دلوقتي جه وقت تزيين البانكيكس. أنا زينته بالعسل والسبرينكلز والستروبريز. طعمه يامي. مثلا نعمله في البيت ودقوه. سبسكرايب and like.